السلام عليكم، كراكم دايرين؟ صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا بخير. صاي على بالي بلي نتوما فطرتوا، حنا راهي عاد عندنا 3، شحال الساعة؟ ثلاثة قل عشرين. هيا انا راح نشري الصوالح تاع الكاطو. شوفوا هذه جامعة، هذه إقامة سان بيتر. ها هي، شوفوا الإقامة تاعهم كي دايرة، شوفوا النقاوق، شوف ان شاء الله كي دايرة. ها هي اليوم النهار حامي حامي نيشان تاع الصيف، الهواء راه دافي. فهذا الهواء راه حامي ولا دافي؟ راه دافي. هيا انا حاشي قلت لكم صوالح كاطو، باقي حال، دخلنا في 10 التالية. ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم. هيا وان شاء الله يا ربي تكون ندير لكم فيديو على المستلزمات تاع الكاطو. كاين بزاف ناس سقسوني قالوا لي شا تستعملي، قولي لنا la vanille، فرفاره، ديك اللي تستعمليهم. دوك ان شاء الله كي نبدا نشري غادي نبدا نوري لكم المنتجات اللي نستعمل في الكاطو تاعي ملي جيت هنا، ونوري لكم الزبدة ثاني اللي نستعملها. المهم انا بغيت ن partager معكم هذا الفيديو، نسقسي عليكم ونقول لكم الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون مستلزمات تاع الكاطو. خلوا لي like و les commentaires تاعكم، وقولوا لي شراكم باغيين نوري لكم ولا نحط لكم ولا. هيا انتظروا les vidéos الجايين على الكاطو ان شاء الله. L'essentiel مازال قدامنا طريق طويلة شوية، رايحين à pied. هيا من بعد ان شاء الله. هيا صحايا، مع السلامة حبيباتي.